السلام عليكم، معكم سيمو ريان Channel. غندير لكم فيديو ديال diagnostic ديال Dacia Logan، la phase 2، من 2008 حتى 2011، 12 و 13. La phase 2 الثانيه، Dacia Logan الثانيه. الا بغيتي دير diagnostic لل tableau، تعرف ال carburant ودير la mise à jour ديال l'écran وديال الطابلو هنا باش تعرف كلشي OK، كلشي ما فيش ان شاء الله المشاكل. راه كيبان هنا، نوريكم الطريقه. La première chose كديرو، كتوجدو، كديرو contact، premier contact، كتوركو على هاد le bouton اللي مورك عليها، كتشوفو في الصوره، واحد 6 secondes. عاوتاني كديرو contact بحال غاديماريو. قبل ما ديماريو كتخليو واحد 6 secondes اخرى حتى كيطلع لكم هاد الطابلو هادو، وكتطلقوا، كتشوفوا الموريات كيدوروا كاملين ديال tours par minute. وديال هنا كيعطيك طابلو هاد 7111، شحال من كيلومتر اللي ضربت انا. ملي كتورك كيعطيك جميع tableau، écran ديالو كلشي كامل، يعني كلشي ما فيه sans problème. تعاود تكليكي كيعطيك مثلا بحال دابا بالنسبة ليا عندي 12 لتر. تعاود تكليكي كيعطيك هنا OK، يعني كلشي مزيان. هذه هي الطريقة بالنسبة لداسيا الا بغيتي تعرف diagnostic ديالها كما وريتكم. خليكم مع الصور، ما تنساوش like and subscribe. شكرا لكم. السلام عليكم، معكم سي محمد ريان، سيمو ريان Channel. كما présentات لكم، غن présenter لكم في فيديو هاد البوله اللي شعلت لكم، اللي كتشوفوه في اسفل الشاشه. عرفوا بان هذاك فلتر ديال المازوت راه فيه الماء. كيكون الا غسلتي الموتور ديال Dacia Logan ولا اي داسيا او اي سيارة وكيوقع مشكل، الا كان شي station درتي فيه المازوت وكان فيه الماء، راه كتشعل لك هاد البوله. Alors ردوا البال من هاد المشكل هذا. تقدر تشعل لك هاد البوله، عرف بان الفلتر ديال المازوت راه فيه الماء. خليكم مع الصور، ما تنساوش like and subscribe. بالنسبة للبوله ديال الفلتر ديال المازوت راه هي هذه اللي كتشوف. Alors تردوا مع البال، الا بقات شاعله لكم وكانت الطوموبيله en marche، راه الفلتر ديال المازوت عندكم فيه شي مشكل، يعني اما غيكون درتي المازوت وخليتي الماء، وطبيعه الحال كما قلت لكم راه الفلتر ديال المازوت لا شعلت لكم ديك البوله، راه الفلتر ديال المازوت راه فيه الماء، ولا غسلتي ال moteur possible، يعني ردوا البال. السلام عليكم، معكم ريان سي محمد، سيمو ريان Channel، قناة يوتيوب. خليكم معايا، اليوم غندوي لكم على ال moteur، la boîte à vitesses، disque l'embrayage. كاين بعض الناس بزاف في groupe في فيسبوك كيدويو على ال renflage، اما كيكون ناقص اما كيكون عادي. بالنسبة لل renflage عنده علاقة ب l'embrayage وال disque، ال plateau و BT. Disque وال plateau BT كما كتشوفوا معايا في الصورة هنايا، هذا هو ال disque وال plateau و BT، والدور ديالو كيفاش كيكون مع الموتور. هو عنده علاقة كيكون بين ال moteur وال boîte à vitesses. ال boîte à vitesses Dacia Logan هي كما كتشوفوا في الصوره، هذه هي ال boîte à vitesses ديال Logan، Dacia Logan. هي من الصورة الاولى من جهة disque ال plateau، والصورة الثانية هي اللي كتكون من اللور ديال la voiture. Disque ال plateau كما قلت لكم راه كيكون بين الموتور وبين la boîte à vitesses. La boîte à vitesses، ال disque l'embrayage هو اللي كيحرك الموتور باش انت كتورك على l'embrayage. L'embrayage واحد السنينه، une fois كتورك، كدوز ال vitesse وكتورك على l'embrayage، كاين واحد ال système بحال السنينات. كيعطيو la vitesse لل moteur بحال حيت ال moteur en marche كيدور، هذيك la boîte à vitesses هي اللي كتخلي باش الحديد بوحدو ما يتحركش، ما يديكالاش مع الموتور هو en marche. ال boîte à vitesses كدير تسهيلات باش انك تحط la boîte à vitesses واخا الطوموبيله en marche، باش كتحطو en vitesse. كيما قلت لكم، هذاك ال disque l'embrayage مع الوقت كاينين بزاف الناس ملي كيدوزو ال vitesse كيبقاو حاطين رجليهم على l'embrayage. Alors ما خصكش تبقى حاط رجليك على l'embrayage، لان هذوك ال disque كيتكال مع الوقت دغيا facilement. Alors اما كنتي واقف في stop، واقف par exemple في stop، ما خصكش تبقى حاط رجلك على l'embrayage. Une fois دوز ال vitesse، حيد رجلك، تحطها في تبعد على l'embrayage، حيت الدور ديال l'embrayage هو انك دير la vitesse. هادي الا كنتي غادي في l'autoroute ولا في شي طريق nationale عاديه، cinquième ولا شي حاجه، حيد رجلك على l'embrayage. كاين بعض النساء تا هما كيبقاو حاطين مع l'embrayage. هذيك الساعة ملي كتكون حاط رجليك على l'embrayage، راه ال disque كيكون كيتكال، وال disque حتى هو راه عنده واحد nombre de vie، حتى هو راه بحال les pièces. راه les pièces en général في الطوموبيل عنده un nombre de vie، ما يمكنش يكون durable، يكونوا ديما كيعيشوا، لا، impossible. كي هو عنده واحد ال validité. كيعلمك بحال الشكل ديال الفيديو السابق اللي درت لكم ديال ال démarreur. ال démarreur تا هو راه هذاك الشاربونات، راه الشاربونات هما عندهم nombre de vie، ملي خرجت الطوموبيل ما تبدلو، normal. مع ال démarrage هذاك الشرارات كيديروا كيتقاداو بحال الشكل. نعطيك exemple مثلا باش تفهموا، دوك الشرارات بحال قلتي هما مربعين قد هكا، كاينين ربعه، جوج هوك، جوج هوك، جوج هوك، دايرين على l'embrayage. ملي كدور كيعطلقوا الشرارات باش كيديماري ال moteur. L'exemple بحال شديتي شي وقيده شعلتيها، مع واحد الوقيته الا بقيت شاعله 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 كتقادى، غير بحال الشكل ديال هاد الشرارات. و كما قلت لكم، l'embrayage ما خصك تبقى مورك عليه durement، مبقاش ورك عليه بزاف، حيت هذوك ال disque كيتكال مع الموتور، و en plus كتخرج على ال disque وال plateau. انا راه مازال غنبدل ال disque وال plateau، لانني فاش خديت الطوموبيل هذا باش 7 شهور ما كانش هذا المشكل. يعني المشكل اللي كان وقيلا في الناس اللي باعوها ليا، هما اللي كانوا كيحطوا قال رجليهم على l'embrayage، ولا باقي مني خرجات في 2009 ما عمره ما تبدل. Alors كما قلت لكم، ها الموتور ديال داسيا لوغان dCi 1.5، كما وريتكم من بعد السابق ال boîte à vitesses وال disque، l'embrayage وال plateau. وكنتمنى منكم انكم تستافدوا من هاد الفيديوهات اللي كندير، لان هاد الحوايج كتخلي طوموبيله durable وكتدوم ليك بزاف. نصيحه، نصيحه، نصيحه: l'embrayage، دوز ال vitesse، حيد رجلك على l'embrayage. وما تنساش like and subscribe وبارطاجيو بارطاجيو الفيديوهات باش ديما نبقى معاكم في اي مشكل واي استفسار اخر على جميع السيارات، ماشي داسيا لوغان. انا الاتجاه ديالي داسيا لوغان حيت عندي داسيا، ولكن المفهوم ديالي في السيارات راه كندوي en général على les voitures كلهم عندهم disque l'embrayage، من غير ال automatique. Automatique هذيك راه اوتوماتيك، ما انت ما كتحكمش في l'embrayage. لكم الصور، partage، ما تنساوش like and subscribe. شكرا لكم.